بسم الله الرحمن تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد
الله أحسنت ما شاء الله. والذين يبيتون لربهم سجدا ما شاء الله. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن أحسنت ما شاء الله أحسنت. والذين وكان بين ذلك قواما ما شاء الله. والذين لا يدعون مع الله والذين لا يدعون مع الله ما شاء الله أحسنت ما شاء الله أحسنت. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها
ومن يفعل ذلك يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. الله والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك صدق الله.